السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours تجيكم بجديد بعد ما دومونديتونا بزاف صوالح. اليوم رانا جبنا لكم les argenteries تاع les salons، اي حاجة تطلبوها في محلكم محل اثاث ثقة رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة، toujours متواجدين في ولاية تيبازا juste في القليعه بجوار مخبر تحاليل الدم. اليوم رانا في ال showroom numéro 3 تاع محلكم محل اثاث ثقة. قبل ما نبداوكم في les argenteries اللي راهو collection كامل هنايا متواجدة ورايا، راح نقول لكم بارك الله فيكم اللي راكم toujours بال j'aime و toujours اللي راكم تابونيو معانا. حبيت نذكركم بك بلي راهو اليامات هذو راح يكونوا هدايا معتبره وشابه شابه بزاف هذو الهدايا. شوفوا لمحه في هذو les argenteries ومن بعد نعطيكم التفاصيل والسعر. خوتي خواتاتي، بعد ما شفتوا هذا la collection اللي رانا حاطين لكم اليوم spécial الناس اللي دوموندات les argenteries. اليوم عندنا argenterie في deux portes ولا argenterie في trois portes. نبدا لكم بال argenterie الاولى اللي كيما راكم تشوفوا مخدومة كامل السلعة اللي وريتها لكم ب le bois hêtre، حاب يقول خشب الزان، حاجة ما شاء الله، métrage تاع كيما يقولوا تاع les appartements، حاجة باهيه باهيه بزاف. فيها deux portes مع الزجاجة bien sûr، وخلفيه فيها miroir، الخلفية تاعها كما راكم تشوفوا فيها miroir باش تعطيكم كما يقول لك le sens contraire تاع السلعة اللي تستاليوها في les argenteries. فيها هنا زوج دفات هذوما بالزجاج، حاجة خشينه solide ما شاء الله، كما يقول لك la finition تاعها باهيه باهيه بزاف. وعندكم هنا deux portes وين تخبوا les thermos تاعكم، تخبوا les services لي زيادة اللي يكون عندكم، حاجة باهيه. بعد ما قلنا لكم اننا هذه l'argenterie راح تكون ثاني عندها le bahut تاعها، le bahut تاعها راهو كاين ومتواجد. اليوم نوريكم les argenteries، la prochaine تحبوا bahut ب l'argenterie pas problème، طلبوا ورانا في الخدمة. الرقم toujours اللي راه متواجد اسفل الشاشة. نروحوا نزيدو نشوفوا argenterie في ال blanc اللي راهي كيما يقول لك très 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 demandée، حاجة اللي مطلوبه بزاف في السوق. كاين le bahut في ال blanc، كاين table salle à manger في ال blanc، و bien sûr l'argenterie في ال blanc. toujours فيها deux portes، هذه بيانو فيها la couleur marron وال blanc تاعها اللي راهي دخلت جديدة لمحلكم محل اثاث الثقة. فيها ثلاث دفات، واحدة زوج ثلاثة والرابعة secours كما يقولوا، تحطوا فيها صوالح. و bien sûr من تحت ثاني عندكم وين تحطوا دوزانكم، مخدومة bien finie، la finition والديكور. شو الخشانه هنايا la finition كامل، même في le bahut تاعها حاجة ما شاء الله و bien bien fini. نزيدو نوريكم ثاني argenterie حاجة باهيه، كاين bahut تاعها في الصغير، هذه في الصغيرة عندي deux modèles في الصغير، حاجة كيما يقول لك لي كيما راكم تشوفوا فيها toujours فيها خلفية زجاجيه، حاب يقول miroir لي كيما نقولوا كي تحط كاس يزيد يبان كاس معاه، حاب يقول ماشي يعمر لك l'argenterie تاعك. فيها هنايا ثاني مخدومة en bois، حاجة باهيه، la finition داخل ما عندي ما نوصف لكم خاوتي، مخدومة كامل بال hêtre هنايا بال multipli، كيما يقول لك حاجة باهيه باهيه بزاف. والسعر نعطيه لكم في اخر الفيديو. زيدوا هنايا درنا لكم هنايا دفة، حاب يقول طاجيره مخدومة بال bois وفيها زوج وين تخبوا صوالح ترفد حاله. عندنا argenterie في trois portes اللي كان يحوس على وحده géant اللي عنده الصالون كبير راهو متواجد. عندنا argenterie في trois portes كيما راكم تشوفوا، عندك باب تفتح منا زوج دفات والدفه الثالثة مخدومة en bois، toujours من اللور، toujours في les argenteries تلقاو l'arrière تاعها miroir، وخدمنا لكم l'incision هنايا في ال miroir اللي من الديكور. toujours l'argenterie تاعنا la finition باهيه، même هذه راه عندها ال bahut تاعها، حاب يقول les demandes ال bahut راهو كاين ال bahut تاعها. ترفد حاله ما شاء الله. فيها هنايا trois tiroirs تخبوا فيهم الصوالح تاعكم، حاجة باهيه. وعندكم هنايا deux portes كيما راكم تشوفوا، bien fini، la finition وال décor toujours من محلكم، محل اثاث ثقه. نروحو نشوفو argenterie صغيرة ثاني، كاين اللي فيها 110 وكاين اللي فيها 120. هذه كيما هذه فيها 110. هنايا كيما راكم تشوفوا deux portes كامل الزجاجة، هنايا حاجة خشينه، toujours في les côtés كامل فيهم زجاج ثاني. خلفية فيها miroir زوج كيما يقول لك، هنايا قاعدات بالزجاج، حاب يقول هنا étagère ات بالزجاج، plus مخدومة هنا en bois. عندكم هنا زوج بيبان كيما راكم تشوفوا، حاجة باهيه من محلكم محل اثاث ثقه. كلش مدروس، كلش مدروس من محلكم محل اثاث ثقه. نزيد نقول لكم les deux argenteries الاخرين اللي بقاو لنا بعد ما ورينا لكم trois portes في الكبيرة. هاي deux portes تاعها الصغيرة، هاي deux portes الصغيرة كيما يقولوا la finition toujours والديكور من محلكم محل اثاث الثقة. حاجة باهيه. هاي la finition خاوتي، شوفوا la finition toujours miroir l'arrière. عندكم هنا زوج دفات تاع زجاج، حاجة bien finie، حاجة solide خشينه. حاجة كي نقول لكم خشينه تدو حاجة صح خشينه. عندكم هنايا tiroir المغارف مدام، المغارف les papiers torchons تاعكم كامل تقدروا تحطوهم هنا. و deux portes من تحت كيما راكم تشوفوا، deux portes من تحت تزيدوا تخبي فيها صواح تلفت لك ما شاء الله. راح نزيد نوريكم une autre argenterie في الفران كيما نقولوا حنايا في ال wengé، flamage تاعها la couleur تاعها foncé شوية باهيه و bien fini. اثاث الثقة toujours راهي هنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما عليكم غير تطلبوا في الارقام ولا عبر الفايبر ولا عبر المنسنجر، رانا في الخدمة كما يقولوا ونوصل لكم الامانة، توصيل مجاني لجميع الولايات. deux portes ولا trois portes bien sûr فيها le kit complet تاعها. حاب يقول تقدر تشري argenterie، تقدر تشري لها table salle à manger و bien sûr le bâillon، c'est un kit complet. السعر تاعو هذا les argenteries، نبدا لكم السعر تاع les argenteries تاع deux portes 9 مليون 800، 9 مليون 800 كيما راكم تشوفوا، 9 مليون 800، 11 مليون 800، 9 مليون 800، 9 مليون 800، و même هذه 9 مليون 800. حاب يقول اي argenterie راكم تشوفوا فيها تاع deux portes راهي 9 مليون 800. bien sûr فيها مساعدة للمتابعين الاوفياء، تخفيضات مغرية، توصيل مجاني. نتفضلوا نزيدو نوري لكم هاد les deux argenteries اللي راهم بونيس خاوتنا. يعني نزيد بعد ما شفتوها كامل هذوك الموديلات نزيدو نوري لكم هذا الموديل الرائع خاوتنا بهذاك ال motif اللي راهو بزاف شباب في les portes اللي راهم من تحت كما لاحظتوا، راهو كامل en bois hêtre بهذا ال style تاع ال flamage في الخشب كما راكم تلاحظوا. حاجة الله يبارك، وراهو style galbé كما راكم تلاحظوا، يعني ماشي carré كما شفتوا الموديلات الاخرى خاوتنا، وراهو حاجة ما شاء الله la finition كما راكم تلاحظوا. اما بالنسبة للتقسيم الداخلي، يعني كي تحلوا les deux portes اللي راهم من الفوق راح تلقاو واحد زوج ثلاثة زجاجات خاوتنا، يعني ترفد ثلاثة étagère ات مع le balai راهي بالخشب، ربعه étagère ات الله يبارك خاوتنا. من تحت كي تحلوا les deux portes راح تلقاو un étagère واسع الله يبارك اللي تقدروا تحطوا فيه كامل الاشياء اللي سحقيتوها خاوتنا. هذا le modèle اللي بزاف شباب اللي راهو بسعر 7 ملايين و800 فقط. نعم يا خاوتنا، يعني différent على كامل les prix اللي شفتوهم من قبل، 7 ملايين و800. نزيدوا نروحوا نشوفوا هذا le modèle الرائع كما راكم تشوفوا في deux portes خاوتنا. le design تاعها راهو mix بين الخشب وال fumé خاوتنا كما راكم تلاحظوا، يعني زجاجة بال fumé راح تلقاوها في كامل le design تاعكم في les deux portes تاع التحت، راح تلقاوها كذلك في les portes تاع الفوق، حاجة الله يبارك. اما كي تحلوا les deux portes التحتانيين راح تلقاو زوج étagère ات الله يبارك يرفدوا حاجة ما شاء الله. le design كما شفتوا اللي راهو بال fumé خاوتنا راح يكمل معاكم كامل حتى les portes الفوق، حاجة ما شاء الله. اما بالنسبة للداخل خاوتنا راهي مقسومة bien، راهي فيها زوج زجاجات مع le bas، يعني يولوا لكم trois étagères اللي يرفدوا حاجة ما شاء الله خاوتنا، مخدومة كامل en bois hêtre. السعر تاعها راهو ب 9 ملايين و800 فقط. خاوتي كيما قلت لكم عندي un kit complet، تبعوني نوريكم le kit تاع بيانو اللي كيما قلت لكم في ال blanc عندي في ال marron تاعو. تبعوني خاوتي، فيه. Bahut، فيه argenterie، وفيه table six chaises في ال géant. حاب يقول six chaises هي normalement six chaises تجي في المتر و60، حنا متر هذه six chaises راهي في المتر 90 ولا حوالي 2 mètres maximum، حاجة باهيه كيما يقولوا. Le kit لو كان نفصلوه كل حاجة بسومتها يسقام غالي، كيما هذا دير 3 مليون 800 وحده، هذه دير 9 مليون 800 كيما البيضة اختها 9 مليون 800 deux portes. وعندنا الطابله اللي تسوى 13 مليون 800، حاجة باهيه وما شاء الله. حنا لو كان نجملوهم complet يسقاموا لكم بالك واحد 37 ولا شحال، حنا ندير لهم kit complet ب 32 مليون 800 بالنقل لجميع الولايات. راح نعطيكم شوية تفسير كيما يقول لك، نفهمكم في le bahut كيف مخدوم. ال bahut اللي فيه 2 متر 20 في الطول تاعو، عندك les tiroirs برايه منزلقه لهنايا هاي glissantes، deux portes كيما راكم تشوفوا من و deux portes bien sûr من هنايا. عندكم قاعدة زجاجيه من الفوق، سميناه piano bien sûr parce que في هذا ال motif تلقاه في الطابله ولا تلقاه في l'argenterie تاعو. نزيدو نروحو نشوفو l'argenterie تاعو اللي كيما وصفت لكم البيضة، ثلاث دفات تاع زجاج. هاي ليك l'argenterie تاعو كيما راكم تشوفوا، حاجة باهيه، ثلاث دفات تاع زجاج، arrière فيها خلفية زجاجيه، وعندكم هنايا en bois، حاب يقول طاجيره en bois، و bien sûr وين تحطوا دوزانكم. نروحوا نشوفوا الطابله. طابله كيما راكم تشوفوا فيها باهيه باهيه بزاف، الطابله six chaises، حاجة في الخشين toujours في الخشب بزاف. اللي حاب يدير كيما يقول لك collection للصالون تاعو، راه عندنا collection complète، طابله bahut plus argenterie، حاجة باهيه. السعر تاعها للطابله وحده 3 مليون 800، bien sûr المساعدة التخفيضات للمتابعين الاوفياء. ما عليكم غير نتوما تكثرونا من ال j'aime، abonnez معنا قد ما قدرتوا la famille تاعكم والجيران، خلي كما يقول لك توصل لجميع الولايات. نشكر كامل المتابعين خارج هذا ارض الوطن اللي راهم عايشين في اوروبا ولا في البلدان العربيه، مرحبا بكم toujours في محلكم، محل اثاث الثقه. ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، سلام.